بسم الله الرحمن الرحيم. كنتمنى اليوم ان شاء الله فريق الوداد البيضاوي يكون في نهاره ويكون في المستوى اللي كنعرفوا عليه. المقابلة ما غتكونش سهلة بحكم النتائج اللي لعبنا مع الفتح الرباطي، كانوا مقابلات صعاب. نتمنى من الله يكون المدرب اليوم يكون تصنت التعاليق ديال محبي وعشاق الوداد ومسؤولي الوداد على ان الوداد عندها طريقه اللعب ديالها يتماشى مع طريقه لعب المدرب ويكون في نهاره تا هو وتكون الامور مزيانه. فريق الوداد البيضاوي خاصينه بعض اللاعبين اللي يعطيو نزعه كروية هجومية للفريق. نتمنى من الله نحققوا نتيجة ايجابية. وخصنا اليوم ننتصروا ان شاء الله. كيف عارف دابا راه فريق الوداد البيضاوي النتائج الاخيرة اللي كيدير ماشي هما هذوك، واليوم ان شاء الله كنتمناو الانتصار وما كوينه ما يبقاش يفهم علينا بزاف، راك عارف هادشي اخويا. كنتمناو الوداد البيضاوي ينتصر بشي عريضة باش يفرح هذا الجمهور كامل. وكيف قلت لك كنا نربحوا هذاك الماتش هنايا، كنا خاسرين ب1-0، عاودنا ربحنا ب2-1 دقيقة 86. المدرب ما عرفش كيفاش يحافظ على النتيجة. هادشي اللي كاين اخويا. normalement 3 points كانت ديالنا في ال retour مع الفتح. ايوا المدرب الله يهديه اخويا ما يبقاش يتصنع علينا بزاف، الفرقة راه باينة، اللعب راه باين، les changements اللي تيدير ما تيديروش في الوقت. هادشي اللي كاين اخويا. فريق الوداد راه كبير على كل شيء، وكنتمناو ان شاء الله تكون نتيجة ايجابية اليوم يفرح لي هاد الجماهير العريضة اللي كتجي. توقعات 2-0 ان شاء الله.